المهم دخلت عند محلاوي، ومحلاوي بعد فتره انا استجدعتهم حبيتهم، المهم كنت بتواصل معاهم خالص. خليني اقولها على العام للمره المليون، للمره المليون، انا عمري لا على الخاص ولا على العام جبت سيرتك يا غاده ان انت لا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم زي ما بيقولوا يا بنتي ان انت في فيلم ولا الهبل اللي هم بيعملوه ده، وحياة ولازم ما حصل، وهي مش غاده خالص في الافلام اللي بتطلع دي، اللي بيحصل ده حرام وافتراء. بس انا برضه سمعت في النص كده ان انا صورت غاده سكرين. كلكم متأكدين يا فنجان؟ فنجان كلكم متأكدين؟